بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أيها الإخوة الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. بعد أن بين الله تبارك وتعالى أحكام الأيمان، وأن من حلف على يمين خير فإنه لا يجعل اليمين معترضا بينه وبين فعل الخير، فليكفر عن يمينه ويأتي الذي هو خير. وقد قال صلى الله عليه وسلم: والله إني لا أحلف على يمين فأرى غيرها خيرا منها إلا كفرت عن يميني وأتيت الذي هو خير. وكذلك بيان الله تبارك وتعالى وسماحه لعباده المؤمنين أنه لا يؤاخذهم على الأيمان التي أيمان اللغو التي تخرج منهم، لا يعقدونها بقلوبهم ولا يقصدونها، وإنما تجري على ألسنتهم. قال جل وعلا: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. ثم قال جل وعلا: للذين يؤلون من نسائهم. يؤلون يحلفون، الألية هو الحلف. يؤلون من نسائهم بمعنى أنه يحلف ألا يدخل على امرأته، فهذا الذي يحلف بالله تبارك وتعالى ألا يعاشر امرأته أو ألا يدخل عليها، قد أباح الله تبارك وتعالى له أن يكون هذا بالحد الأدنى 4 أشهر. قال: للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. التربص الانتظار، هذا آخر حد يمكن أن يترك الرجل معاشرة أهله وزوجه. قال جل وعلا: فإن فاءوا، ومعنى فاءوا بمعنى رجعوا، يعني رجعوا إلى المعاشرة لأزواجهم، وطبعا المعاشرة بالمعروف. قال جل وعلا: فإن الله غفور رحيم، مسامح سبحانه وتعالى كريم. المغفرة هي المسامحة وستر العيب ومحو الذنب، ورحيم بعباده سبحانه وتعالى أنه أباح لهم ذلك، لما في هذا قد يكون من مصلحة من تقويم يعني المرأة، فقد تقوم المرأة بهجرانها فترة لعله يعني أن ينصلح حالها إذا كان ثم أمر يعني يستدعي ذلك. وقد آل النبي صلى الله عليه وسلم من نسائه شهرا ثم دخل عليهن بعد الشهر. قال جل وعلا: وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم، يعني أنه بعد انتهاء هذه المدة الذي حلف أن لا يدخل على زوجته فله 4 أشهر انتظار، هذا سماح له. وبعد ذلك لا بد من أن يحدد يعني مصير العلاقة بينه وبين الزوج. فإن فاءوا ورجعوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق بعد ذلك فإن الله سميع عليم. وقول الله تبارك وتعالى: فإن الله سميع عليم، هذا أيضا فيه تحذير وتخويف منه سبحانه وتعالى أنه سامع لكلام كل عباده، مطلع سبحانه وتعالى، عليم بأحوالهم. أي فليتق العبد ربه ولا يجاوز الحد الذي حده الله تبارك وتعالى، ولا يعتدي ولا يظلم.
ثم قال جل وعلا: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. المطلقات جمع مطلقة، وهي المرأة التي يفارقها زوجها. أخبر سبحانه وتعالى قال: يتربصن بأنفسهن 3 قروء. والتربص الانتظار، يجب أن تتربص بأنفسهن، فلا تخرج عن عصمة هذا الزوج وتزوج بغيره، وإنما تبقى معلقة أيضا بالعقد وبالزوج 3 قروء. القرء هو دورة شهرية كاملة، هو مجموع الحيض والطهر. المرأة الحائض البالغ التي لم تبلغ سن اليأس يعتبرها حيض وطهر حيض وطهر حيض وطهر، فمجموع هذه الفترة حيض وطهر، والتي تكون غالبا عند عامة النساء في شهر عربي، مقدار شهر عربي يقل أو يكثر. هذه الدورة قرء. يتربصن بأنفسهن 3 قروء، 3 دورات شهرية، تبدأ بطهر وتنتهي ببداية الطهر الرابع. هذه هي الفترة التي هي عدة تعتد بها المطلقة، وتكون هي في هذه الحالة ما زالت معلقة بالعقد. إذا جاوزت هذه 3 قروء فقد بانت من زوجها وخرجت منه. وأما في أثنائها فإن للزوج أن يراجعها. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. قال جل وعلا: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. لا يحل لهن أي للنساء أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن، وما يخلق الله في الرحم إما الولد وإما الحيض. إذا قد يكون قد خلق الله تبارك وتعالى في رحمها ولدا عندما أوقع زوجها الطلاق، أو أنها تأتيها دورتها المعتادة، فلا يحل لها هذا أن تكتم هذا حتى تطيل مثلا فترة العدة، أو تقصر من فترة العدة حتى تخرج، بل يجب أن تلتزم حد الله تبارك وتعالى، ولا تكتم ما خلق الله في رحمها إما بالولد وإما بالحيض. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، إن كانت حقا مؤمنة بالله واليوم الآخر، فإنه لا يجوز لها أن تكتم ما خلق الله تبارك وتعالى عندها، وذلك أنه يترتب على هذا الكتمان مفاسد عظيمة. طبعا إذا كان الكتمان للولد فهذا أعظم المفاسد، فإنها قد تتزوج بعده بمجرد انتهاء العدة، ويكون هذا الولد الذي من الزوج الأول ينسب بعد ذلك إلى الزوج الآخر، فيكون هذا جريمة كبرى، وقد أدخلت على رجل آخر ما ليس من أولاده. وأما إذا كان بتقصير العدة وتطويلها فهذا كذلك فيه ظلم. لذلك قال جل وعلا: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. فإن كانت مؤمنة حقا تتقي الله تبارك وتعالى حقا فلا يجوز لها الكتمان. ثم قال جل وعلا: وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. بعولتهن أزواجهن، البعل الزوج، أحق بردهن أي إلى عصمتهن وإلى عقد النكاح في ذلك، في هذه مدة القروء 3، إن أرادوا إصلاحا، إن أراد أن يصلح ما بينه وبين زوجه ويعود مرة ثانية إلى العشرة بالمعروف وإلى الاستمرار في عقد الزواج. وجعل الله تبارك وتعالى هذا الأمر إصلاح، لأن بقاء العقد لا شك أنه خير من قطيعته، فبقاء النكاح إصلاح، وأما القطع فهو نوع من الفساد، لأنه فرقة وشتات. إن أرادوا إصلاحا، قال جل وعلا: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ولهن للنساء مثل الذي عليهن بالمعروف، لهن من الحقوق مثل الذي عليهن من الواجبات، كل بالمعروف. فقد وزع الله تبارك وتعالى الحقوق والواجبات بين الزوج وزوجه، بين الرجل والمرأة،
بعدله سبحانه وتعالى وإحسانه وحكمه بين عباده سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: وللرجال عليهن درجة. جعل الله تبارك وتعالى درجة على على المرأة. قال أهل العلم إن هذه الدرجة هي القوام، وهي أن يكون عقد النكاح بيده. فهذه درجة جعلها الله تبارك وتعالى للرجل أن يكون هو القائم على البيت، كما قال تبارك وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. وكذلك من هذه الدرجة أن يكون عقدة النكاح بيده، فهو الذي ممكن أن يحل هذه العقدة بإرادته المستقلة. يعني لا يشترط أن تجتمع إرادته مع إرادة الزوج على الطلاق، بل بإرادته المستقلة ممكن أن يفصم هذه العقدة. فهذه الدرجة كذلك أن عقدة النكاح بيد الرجل. وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الله عزيز غالب سبحانه وتعالى، لا يغلبه أحد، وقد شرع ما لعباده ما شرع من كونه العزيز الحكيم الذي يضع الأمور في نصابها سبحانه وتعالى. فهو غالب الذي لا يغلبه أحد، وهو الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه، وهذه التشريعات من مقتضى عزته وحكمته سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: الطلاق مرتان. الطلاق هذا الشرع الذي شرعه الله تبارك وتعالى كما هو مبين في هذه الآية السابقة، أنه يوقع الطلاق، تتربص المطلقة بنفسها 3 قروء، للرجل حق أن يعيدها إليه في أثناء هذه قبل انتهاء هذه المدة. فهذا الطلاق اللي هو الطلاق الذي يسميه أهل العلم الطلاق الرجعي مرتان، يعني يطلق ثم في أثناء العدة يردها مرة ثانية، ثم له بعد ذلك أن يطلق ثم أن يردها إلى عصمته قبل انقضاء العدة. فالطلاق الذي يحل للرجل فيه أن يعيد امرأته إلى عقد النكاح مرة ثانية مرتان. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف، إما أن يمسك بالمعروف، والمعروف هو المشروع الذي شرعه الله، لأن الله لم يشرع إلا بالعرف وما تعرفه القلوب الطيبة وما هو الحق سبحانه وتعالى. فما عرفنا الله تبارك وتعالى به هو المعروف، وكذلك هو موافق للفطر السليمة وما تعرفه ولا تنكره القلوب الطيبة. فكل ما يدخل في هذا مما شرعه الله تبارك وتعالى ومما يعرفه ولا ينكره أهل الفطر السليمة والقلوب الطيبة، هذا داخل في هذا. فإمساك بمعروف، دون سب ودون تشهير ودون قهر ودون فرض شروط لم يأذن بها الله تبارك وتعالى، وبالمعاشرة الواجبة، بأن ينفق النفقة الواجبة، بأن يتسامح كل منهما فإنهما زوجان. كل هذا داخل في معنى المعروف. فإمساك بمعروف، للرجل أن يمسكها في عقد النكاح اللي هي المرأة التي طلقها وأرجعها بالمعروف، أو تسريح بإحسان. تسريح الطلاق من السراح وهو الإطلاق، بإحسان كذلك، دون سب ودون شتم ودون قطيعة ودون تقبيح ودون ظلم. كل هذا. فليكن الرجل محسنا عندما يسرح زوجته، ينبغي أن يكون هذا بإحسان، بأن يوفيها حقها الذي أعطاها، مالها عنده، لا يظلمها بشيء، لا يقبح، لا يكون هناك سباب ولا شتائم ولا تخاصم، بل هذا أمر عقد زواج ميثاق غليظ، اجتمعا في طاعة الله وفي مرضاة الله. إذا افترقا يفترقان كذلك بطاعة الله وبمرضاة الله تبارك وتعالى، ما دام أنهما لم يستطيعا أن يواصلا المسيرة. أو تسريح بإحسان.
قال جل وعلا: ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. لا يحل لكم يعني أيها الرجال أن تأخذوا مما آتيتموهن أي النساء شيئا، وشيئا نكرة يعني أي شيء ولو كان شيئا قليلا. ومما آتيتموهن سواء كان بالمهر اللي هو بعقد النكاح أو بالهبة أو بالفرض، فإذا فرض لها شيئا، اشترط لها شيئا، وهبها شيئا، فهذا كل ما أعطاها وكل ما ملكها إياه، فإنه لا يجوز للرجل أن يسترد منه شيئا. قال جل وعلا: إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. إلا ألا يخافا ألا يقيما حدود الله أن يكون الطلاق أو طلب الطلاق من جهة المرأة، وأنه لا بأس يعني ولا يعني مشكلة عند الرجل في بقاء الزواج، ولكن المرأة لا تريد يعني استمرار هذه العلاقة. ففي هذه الحالة أخبر سبحانه وتعالى أنه لا جناح على الرجل أن يسترد يعني مما أعطاها أو ما أعطاها، ما دام أنها لن تقيم معه حدود الله. وأن تقيم معه حدود الله من الطاعة والإنابة والمعاشرة بالمعروف، كرهته لسبب أو لآخر غير في غير ما بأس. إذا كرهته وقالته في بأس بأنه لا ينفق عليها، لا يعطيها ما أوجب الله تبارك وتعالى عليها، أهانها، فإذا كان ثمة بأس هنا الأمر يختلف، فهنا يكون يكون تطليق للضرر. أما إذا كان رجل لا بأس بعشرته وهو ينفق، والمرأة لا تحتمله لسبب أو لآخر مما ليس بأسا في الشرع، إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فهي تقول: لا أستطيع أن أعيش معك كزوجة، وهو لا يرى أنها بهذه الصورة يمكن أن تبقى زوجة له ما دام أنها قد قلته وتريد فراقه، فأباح الله تبارك وتعالى عند ذلك. قال: فإن خفتم ألا يقيما حدود الله. يقيم كل من الزوج والزوجة حدود الله التي حدها الله تبارك وتعالى، الواجب الذي أوجبه الله على الرجل والواجبات التي أوجبها الله على المرأة، كل نحو الآخر. قال جل وعلا: فلا جناح عليهما فيما افتدت به. عليهما على الرجل والمرأة فيما افتدت به خروجا من عقد النكاح. ثم قال جل وعلا: تلك حدود الله فلا تعتدوها. تلك التي بينها الله تبارك وتعالى على هذا النحو من أن الطلاق مرتين، الطلاق الذي يجوز فيه الرجعة، وأن المرأة إذا أرادت فراق زوجها فإن له أن يسترد إما شيئا مما أعطاها وإما كل ما أعطاها، كما حكم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك لإحدى الصحابيات فاطمة بنت أبي سلول التي جاءت فقالت: يا رسول الله لا أنا ولا فلان. كان قد تزوجت ثم جاءت النبي فقالت له: يا رسول الله لا أنا ولا فلان، والله ما أعتب عليه في خلق ولا دين. الرجل هذا لا أعتب عليه، ما في لا ألوم شيئا من أخلاقه ولا من دينه، ولكني أكره الكفر في الإسلام. قلت: أكره أن أكفر ببقائي معه، لا أطيقه بغضة. قالت: أنا أبغضه بغضا شديدا. وكان سبب البغض أنها كرهت شكله. قالت: اطلعت فرأيته قادما مع رفقة الله فإذا هو أقمأهن وأدمهن خلقا، أقصرهن وأدمهن خلقا. قالت: الرجل لا خلقه ولا دينه، فهو ذو خلق طيب ومعاشرة طيبة، ولكني أبغضته. فقال لها النبي: أتردين علي حديقته التي أصدقك؟ قالت: وزيادة. فقال لها النبي: أما الزيادة فلا. ثم قال لزوجها: خذ الحديقة
وطلقها تطليقا، يعني استرد مهرك الذي دفعته هو الحديقة، بستان كان أعطاها إياه، وطلقها تطليقا. فقول الله تبارك وتعالى: فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله. يعني هذه هي الحدود التي حدها الله تبارك وتعالى لكم في هذا الأمر، فلا تعتدوها. الاعتداء هو تجاوز، لا تتجاوزوا هذه الحدود، سواء في المواقيت، فيما يأخذ، فيما يدع. فكما شرع الله تبارك وتعالى هذا الأمر يجب الالتزام به. قال جل وعلا: ومن يتعد حدود الله، يتجاوز هذه الحدود، فأولئك هم الظالمون. أولئك أي المتعدون لحدود الله تبارك وتعالى هم الظالمون. والظلم هو وضع الشيء في غير محله، وذلك أنه وضع بدل ما يضع يعني عند أمر الله الطاعة، وضع عند أمر الله تبارك وتعالى المعصية، فهو ظالم لذلك. ثم قال جل وعلا: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها يعني بعد المرتين، مرة طلقها واستردها في العدة، وطلقها المرة الثانية واستردها في العدة، ثم إذا طلقها الثالثة، هنا فإن طلقها يعني أي الثالثة، فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. يعني خلاص إذا وقع الطلاق الثالث فقد بانت منه، وهذا الذي يسميه أهل العلم بالبينونة الكبرى. بانت منه بينونة كبرى، لا يستطيع أن يستردها وأن يرجع إليها مرة ثانية إلا بأن يعني تنتهي عدتها، تتزوج رجل آخر زواجا اختياريا وليس يعني لحيلة الرجوع، ويطلقها هذا الآخر، ثم إذا أراد الزوج الأول أن يتزوجها فله ذلك. وقلنا إنه لا بد أن تنكح زوجا غيره نكاحا صحيحا شرعيا بإرادتين متفقتين، لا على التحليل، وإنما على النكاح المؤبد الذي يراد له الاستمرار لأجل النكاح، وليس لأجل أن يحلها يعني للزوج الآخر. فإن هذا النوع من النكاح اللي هو ما يسميه العلم نكاح التحليل نكاح فاحش ومحرم، وقد لعن النبي فاعله، قال صلى الله عليه وسلم: لعن الله المحلل والمحلل له. وفي الحديث: ألا أدلكم على التيس المستعار؟ قالوا: من يا رسول الله؟ قال: المحلل والمحلل له. لعن الله المحلل والمحلل له. فالمحلل هو هذا الذي يتزوج امرأة ثم يطلقها حتى يحلها لزوجها الأول، والمحلل له هو الزوج الأول الذي أراد أن يرجع إلى زوجته مرة ثانية بعد أن طلقها ثلاثا، فيجعل آخر يتزوجها ثم يطلقها حتى يعني في ظنه أنها تحل له، والحال أنها لا تحل له، لأن هذا الزواج باطل وما ينبني عليه فهو باطل. فهذا الزواج باطل، وبالتالي يكون يعني رجوع المرأة إلى زوجها الأول باطلا كذلك، لأنهم بنى على باطل. فقول الله جل وعلا: فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره نكاحا صحيحا. فإن طلقها يعني هذا الآخر الذي تزوجها بعد أن طلقها الأول 3 مرات، طلقها كذلك اختيارا وليس طلقها ليحلها، قال جل وعلا: فلا جناح عليهما أن يتراجعا. فلا جناح عليهما على كل من هذا الزوج والزوجة أن يتراجعا مرة ثانية. والتراجع هنا إنما هو بعقد جديد، عقد جديد ومهر جديد، وليس يعني كإرجاع المطلقة في العدة إلى مطلقها. قال جل وعلا: إن ظن أن يقيما حدود الله، يعني إن ظن أن يقيما حدود الله مرة ثانية فلا بأس. وقول الله هنا: إن ظن أن يقيما حدود الله، وذلك أن هذا الزوج وتلك الزوجة قد مضى لهما عشرة، وقد طلقها هذا الرجل 3 تطليقات، طلقها وردها وطلقها وردها، وتزوجت غيره
فإن بعد ذلك قلنا طلقها وردها وطلقها وردها ثم طلقها، هي الطلقة الثالثة، ثم تزوج زوجا غيره، فهذا له تجربة يعني طويلة، فلا ينبغي له أن يعود إلى تلك الزوجة التي سلف منه أن طلقها ثلاثا إلا إن ظن أن يقيم حدود الله. والظن هنا غلبة، يعني رجحان، فإذا بالفعل ترجح عنده أنه سيقيم حدود الله مع هذه المرأة وهي كذلك ظنت أن تقيم مع حدود الله، فيعيشان يعني حياة الأزواج بالمعروف وكل يقيم حدود الله مع الآخر، فلا بأس أن يتراجع. فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظن أن يقيما حدود الله. قال جل وعلا: وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. تلك هذه الحدود هي حدود الله عز وجل، والله تبارك وتعالى يبينها لقوم يعلمون. القوم الذين يعلمون أن هذا من الله، فهؤلاء هم الذين يستفيدون إذا علموا أن هذا كلام الله تبارك وتعالى وأن تلك حدوده وامتثلوا هذا، فهؤلاء هم الذين يستفيدون بهذا. أما إذا يعني لم يكونوا من أهل العلم والفقه فإنهم يعني مهما بينت لهم هذه الحدود فإنهم لا يلتزموه. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون، فخص يعني الذين لا يعلمون، لأن من يعلم هو الذي يعني سيمتثل أمر الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. إذا طلقتم النساء، هذا أي تطليقة، فبلغن أجلهن، بلغت الأجل اللي هو قال الله تبارك وتعالى 3 قروء، اللي هو نهاية 3 قروء. هذا بالنسبة ل يعني المرأة التي تحيض أو من شأنها أن تحيض. أما المرأة الحامل فأولاة الأحمال جاء في سورة الطلاق: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، فهذه أجلها بوضع الحمل. وأما المرأة الصغيرة التي لم تحض بعد أو الآيسة التي انقطع عنها الحيض فإن هذه أجلها 3 أشهر، كما قال تبارك وتعالى: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحض. فهذه نوعين من النساء، الأجل الذي أجل العدة 3 أشهر. إذن عندنا 3 أنواع من العدة أو الأجل. المرأة التي تحيض فهذه 3 قروء، والحامل أجلها وضع الحمل، والآيسة والصغيرة التي لم تحض بعد فهذه أجلها 3 أشهر. فقول الله تبارك وتعالى: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف. وبلوغ الأجل هنا اللي هو قبل يعني البلوغ، لا بد أن يكون هذا قبل بلوغ. هنا فبلغن أجلهن يعني وصلنا إلى يعني قرب نهاية الحد، لأنه إذا بلغ الأجل ولم يحصل الإمساك بمعروف فإنها تكون قد بنت منه. فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف، هذا إذا أراد أن يعيد زوجته مرة ثانية إلى عصمته ويستمر عقد النكاح، أو سرحوهن بمعروف. والسراح بالمعروف يعني أنه طلقوهن بعد ذلك بمعروف، فإن ترك خلاص وقع منه الطلاق، فإذا جاوزت الحد هذا الذي حده الله وهو الأجل يصير خلاص قد سرحت. وقال الله تبارك وتعالى بمعروف، وقد بينا هذا بأنه ليس معه سب ولا شتم ولا تقبيح ولا منع لحقوقها. ثم قال جل وعلا: ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. لا تمسك المرأة مضار لها، يعني عندما يقارب الأجل ينتهي فيقول راجعتك، ولا يكون قصده أن يراجعها، وإنما قصده أن يضاررها وأن يرجعها مرة ثانية إلى عقد النكاح، ثم يظلمها وتبقى، ثم إذا
حان وقت يطلقها من جديد، ثم إذا قارب خروجها من العدة أرجعها مرة ثانية، فيمسكها من أجل الإضرار ولا يمسكها من أجل أن يعيشا كزوجين. ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، قال جل وعلا: ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. يعني الذي يمسك زوجته قبل انتهاء العدة بقصد الإضرار فهذا ظالم لنفسه، مو ظالم، طبعا هو ظالم لزوجه، لكن هذا الظلم سيعود إليه ويعود عليه، لأنه يعني قد اكتسب إثما، والذي يكتسب إثم سيكسبه على نفسه، فقد ظلم نفسه. أدركنا الوقت، وفي هذه الآية مزيد تفصيل نرجعه إن شاء الله إلى الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.